السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. ان شاء الله غادي نشوفوا ترانسفورماتور تريفازي. وي غادي نشوفوا لي طولي مانيتيك اللي هما هادو كيكونوا عندك الحديدات، نعم لي سيركوي مانيتيك. وي غادي نشوفوا لا بوبين بريميير ولا بوبين سكوندير، يعني كتكون هذه لا بوبين رقم واحد، لا بوبين دو، لا بوبين 3. سا ميم شوز عندنا لا بوبين ديال سكوندير هي هادي، يعني في واحد في جوج اولا في 20 بريم في 20 سكوند. وي دابا اول حاجه اللي كنشوفوها في الترانسفورماتور تريفازي واللي مهمه بزاف خصنا نشوفوها، يعني هي لا رابور دو ترانسفورماتور ام. شحال كيساوي هاد الام؟ هي في 2 سور في 1. وي و جي 1 سور جي 2 ايكال ان 1 سور ان 2. نعم هذا لا رابور ترانسفورماتور اللي كنعرفو. كان واحد لا رابور دو ترانسفورماتور اخر كيقولوا لا رابور اندستريال، يعني كنخدمو بلا طونسيو كومبوزي او بلو كورون ديال لا لين، يعني ام ايكال يعني غروند ام عفوا كيساوي هي اي 2 سور اي 1 مع لا كورون سي لا ميم شوز عاوتاني اي 1 سور اي 2. هاد لا رابور دو ترانسفورماتور قليلا فين كيتعطى، ولكن ما كيقول لك حسبو، كيقول لك كالكيلي لا رابور دو ترانسفورماتور فاز بار فاز او لا اندستريال. مي غادي نرجعو هذا اللي مهم بزاف استخدمنا في التمارين، يعني باش نحسبو هذا ديما كنخدمو لا طونسيو سامبل على لا طونسيو سامبل اولا الكورون سامبل، عفوا الكورون سامبل على الكورون سامبل. يعني هنا فين عندي كورون جي واحد، هنا عندي جي 2. وي خصنا نعرفو كيفاش كنحسبو هاد رابور دو ترانسفورماتور، يعني كيتحسب على حساب الكوبلاج. يعني غنعطيو ديك ديال الكوبلاج وغادي نشوفو كيفاش. يعني دابا في التمرين يقدر يعطينا تريونغل، يعني ترانسفورماتور يكون كوبلاج تريونغل في بريميير و سكوندير. غادي نشوفو كيفاش غادي نتعاملو معاه. وي وهذا اول حاجه كنديرو كنحددو لي طونسيون اللي عندنا هنايا. عندي لا طونسيون اونتر فاز اللي هي اي واحد، عفوا عندي لا طونسيون اونتر فاز هنايا اي 2. اول حاجه كنديرو كنحطو العلاقات ديالنا. عندي لا طونسيون كومبوزي هنا ايكال لا طونسيون سامبل، هنا عندي لا طونسيون سامبل اللي هي في واحد، يعني اي واحد ايكالا في واحد سي لا ميم شوز. عندي اي 2 هنايا ايكالا في 2. اوكي غادي نشوفو دابا لو كورون شحال كيساوي لي هنا هاد الكورون ديال لا لين. اي واحد ايكال جي فوا الراسين دو 3. اي واحد ايكال جي فوا جذر 3 سي لا ميم شوز. هنايا اي 2 ايكال جي، هنا جي واحد هنا جي 2 فوا راسين دو 3. ملي كنحطو الشيما ديالنا ديال ترانسفورماتور كوبلاج بريميير او الكوبلاج سكوندير، ما كيبقى عندنا غنحسبو الرابور دو ترانسفورماتور اللي هو ساهل، ام ايكال في 2 سور في 1. شنو قلنا لا طونسيون في 2؟ غادي نجيو لهنا في سكوندير، يعني لا طونسيون في 2 هي هادي هي في 2. وي يعني غنشوف في 2 فين هي في 2 فين شحال كتساوي اي 2. اوكي ها هي اي 2. في 1 شحال كتساوي في 1؟ كتساوي اي 1 حيت لا طونسيون كومبوزي ايكال لا طونسيون سامبل اي 2 سور اي 1. غادي ندوزو نشوفو دابا الكورون شحال كيساوي الكورون. شنو قلنا قبيله؟ كنديرو سامبل على سامبل، يعني لو كورون سامبل سور لو كورون سامبل. وي دونك شنو غادي يعطينا؟ يعني هي جي 2 قلنا عفوا جي 1 سور جي 2. غادي نجي نشوفو جي 1 شحال كيساوي. ها جي 1 فين هو؟ باش نتيريوها من هنا شحال كيساوي؟ اي واحد سور راسين دو 3 هذا 3. جي 2 شحال كيساوي؟ الا جينا لهنايا قلنا عندنا جي 2 هو هذا، وعندنا هنايا هو اي 2. دونك شحال كيساوي جي 2 هنا؟ هي اي 2 سور راسين دو 3.
هادشي جذر 3 مع جذر 3 غتبقى لي هي اي 1 سور اي 2. هنا كنكونو سالينا لابور دو ترانسفورماتور في هاد لوكا ديال تريونغل. دابا غادي نمشيو نشوفو في لوكا ديال ايطوال. وي هذا عاوتاني عندي في هاد الحالة هي قلنا عندنا ايطوال في البريميير و ايطوال في السكوندير. قلنا اول حاجة كنجيو نحددو لو طونسيو ديالنا اللي عندنا. شنو عندنا طونسيو كومبوزي هي U1. عندي لا طونسيون سامبل V1 ها هي فين هي. وعندي لو كورون جي، عندي هنا I1 عندي هنا G1. يعني إلا جينا نكتبو العلاقات ديالنا عندنا I إيكالا G1 I1 إيكالا G1. و لا طونسيون كومبوزي مع لا طونسيون سامبل شحال كيساوي؟ عندي U1 إيكال V1 في راسين دو 3. غادي نشوفو دابا في السكوندير. وي عندي لا طونسيون كومبوزي هو هذا I2. لا طونسيون سامبل عندنا هو هذا V2. عندي لو كورون هنايا G2. عندي هنا كورون E2. وي دونك إلا بغيت نكتب عاوتاني العلاقة ديالي شنو كتساوي هي E2 إيكالا G2. و لا طونسيون كومبوزي مع لا طونسيون سامبل كنكتب I2 إيكال راسين دو 3 فوا V2. دابا غادي نشوف الرابور دو ترانسفورماتور شحال كيساوي ام. كيساوي قلنا هو ديما كنحطو طونسيون سامبل على طونسيون سامبل يعني V2 على V1 إيكال G1 سور G2 كما قلنا قبيله. شحال كيساوي؟ غادي نشوف فيدو شحال كيساوي. فيدو ها هي فين هي، يعني فيدو كتساوي هي U2 سور راسين دو 3. اوكي شحال كيساوي V1. V1 قلنا هي فين هي E1 سور راسين دو 3. هادشي اللي راسين دو 3 مع 3 تبقى لي U2 سور E1. دونك دابا غادي نشوفو G1 مع G2. G1 عندنا إيكالا U1 و G2 إيكالا E2. دونك عطينا هي E1 سور E2. هادي بالنسبة لإيطوال. دابا غادي نشوفو ما كتعاونا إيطوال اي تريونغل. وي كما كتشوفو دابا معايا عندنا في البريميير عندي هنايا ايطوال وفي السكوندير عندي تريونغل. دونك كما كنقولو ديما كنجيو نحطو الشيما ديالنا وكنحطو العلاقات ديالنا. عندي E1 إيكالا G1 E1 إيكالا G1. وعندي بالنسبة لا طونسيون U1 إيكالا الراسين 3 فوا V1. هادي بالنسبة للبريميير. بالنسبة للسكوندير عندي لا طونسيون كومبوزي إيكالا لا طونسيون سامبل. دونك V2 إيكالا E2. وعندي E2 لو كورون E2 إيكال G2 الراسين في الراسين 3. دونك لا رابور دو ترانسفورماتور إيكال قلنا هي لا طونسيون V2 سور لا طونسيون V1. قلنا ديما كنقولو نديرو السامبل وعاد كنمشيو نتيريو فيديو شحال كتساوي من هنا ونتيريو V1 شحال كتساوي من البريميير. G1 سور G2 إيكال V2 قلنا شحال كتساوي هي U2 سور V1 هي هادي شحال كتساوي هي U1 سور راسين 3 إيكال. هادي بالنسبة لا طونسيون. دابا غادي نشوفو جي. قلنا G1 شنو كتساوي؟ G1 إيكالا E1 دونك E1. G2 شنو كتساوي G2 هي E2 سور راسين 3. اوكي دابا غادي نشوفو الحالة الأخيرة ديال تريونغل إيطوال. وي كما كنديرو ديما قلنا غادي نحطو ليكواسيون ديالنا. قلنا شحال كتساوي لا طونسيون كومبوزي U1 مع لا طونسيون سامبل في التريونغل كانوا كيتساويو U1 إيكالا V1. بالنسبة لي كورون قلنا طونسيون كومبوزي إيكال لا طونسيون عفوا لو كورون كومبوزي إيكال لو كورون عفوا قلنا لا كورون I1 ديال لا لين كيساوي لو كورون دانغولمون فوا راسين 3.
هذه بالنسبة للبريمير. وبالنسبة للسكوندير قلنا عندنا هنايا ليطوال، في ليطوال كيكون عندي جي دو إيكالا إي دو. وبالنسبة لاتونسيو كيكونو العكس، كيكون إي دو كتساوي هي في دو فوا الراسين 3. نعم دابا غنشوفو الرابور دو ترونسبورتور شحال كيساوي. ام إيكال في دو سور في ان، ديما كنحط هاد العلاقة إيكال جي ان سور جي دو. شنو كيساوي في دو؟ في دو غادي نشوف هي إيكال إي دو سور راسين 3 و في ان إيكال إي ان كتساوي. غنشوف بالنسبة للكورون، الكورون جي ان، جي ان قلنا كيساوي هي إي ان، هي إي ان سور راسين 3. وبالنسبة للدوزيام قلنا جي دو شنو كيساوي هو إي دو. وي هادو هما الحالات اللي تقدرو طيحو فيهم ديال الرابور دو ترانسفورماتور. فوالا دابا غادي نشوفو لا بويسونس ديال سيستيم تريفازي. عندنا بويسونس اكتيف بي ان شحال كتساوي؟ كتساوي هي الراسين 3 فوا يو 1 فوا اي 1 فوا كوس في 1. بويسونس رياكتيف كتساوي هي جذر 3 اي 1 فوا اي 1 فوا سينيس في 1. بقى دابا عندنا اس اللي هو ايكال اي فوا اي فوا جذر 3. وي خلال هاد لا بويسونس كيكون عندي واحد تريونغل اللي كنسميوه تريونغل دو بويسونس، اللي كيكون عندي هنا الاس وهنا عندي البي وهنا عندي الكي. هنا ملي كتجي واحد العلاقة اللي عندي هنايا اس او كاري ايكال كي او كاري زائد بي او كاري. نعم يعني شحال كتساوي اس؟ يعني هي الراسينغ ديال كي او كاري زائد بي او كاري. ودابا الا بغينا نشوفو الكوسينيس ديال هاد الفي اللي عندنا هنايا، دونك الكوس في شنو كتساوي هي هاد لا بويسونس اكتيف سور اس. ولا بغينا سينيس في ايكال كي سور اس. دونك من هنا كنشوفو طونجونت في اللي هي علاقة معروفة ديما كنحتاجوها، كتكون عندنا هي سينيس في سور كوسينيس في. نعم شنو كتساوي سينيس في؟ كتساوي هي كي على اس، والكوس في هي بي على اس. تمشي هاد اس مع هاد اس شنو غتبقى ليا؟ هي كي سور بي. نعم هاد طونجونت في إيكالا كي على بي، علاقة مهمة كنحتاجوها بزاف. ودابا غادي نشوفو فواحد لا بويسونس كيفاش كنحسبوها، لا ميثود دو وات متر. دونك دابا هاد لا ميثود دو وات متر كيعطيونا واحد البي ان ايكال وكيعطيونا بي دو ايكال. اوكي دونك كيقول لك الا بغيتي تحسب مثلا بويسونس اكتيف توتال كدير بي اكتيف اولا بي اكتيف توتال ايكال بي ان زائد بي دو. اوكي الا بغيتي تحسب الرياكتيف من خلال هاد لا بويسونس هادي شنو كدير؟ إيكال الراسين 3 عامل بي 1 ناقص بي 2. بقينا بجوج علاقات كما قلت لكم قبيله، هذيك العلاقة اللي مهمة اللي كيجي يقول لك مثلا حسب ليها كوس في كتخرج الفي. هنا قلنا طونجونت في شنو هو كيساوي هي كي سور بي، هاي عندك الكي عندك البي، الا بغيت تخرج الفي على حساب التمارين ولا شنو كيعطيك. ودابا غادي نشوفو حاجة أخرى ألا وهي لي زيليمون دو كاب. شنو هما لي زيليمون دو كاب؟ هما ار اس اي اكس اس اي زد اس اللي مهمين تما بزاف. غادي نشوفو أول حاجة ار اس. قبل هادشي كامل كيقولك عطيني الشيما ديال ان كولون في ترانسفورماتور تريفازي. اوكي شنو كتجي دير؟ كتحط الشيما ديالك الكولون، تحط الجينيراتور ديالك اولا لا طونسيون في 20. هنا لا ريزيستانس كتكون ديك توتال ديال ار اس، عندك لا اندكتونس بوبينا ديالك. وهاد ايزيليمون دو كاب كنحسبهم ايسي ا كورسي طوي. دونك شحال كتساوي ار اس؟ غادي نبداو بالزيت اس، هي الاولى اللي ساهله. شحال كتساوي زيت اس؟ هي هاد ريزيستانس زائد هاد الرياكتونس
يعني اولا هاد لانديكتونس ليكيفالون ديالهم زد اس شحال كتساوي؟ كنعرفو بلي هي كتساوي ديال ار اس او كاري زائد اكس اس او كاري. اوكي بغينا نخرجوها بدالات هاد الكورون اللي قلنا كنخرجهم اسي دو كورسيكوي. عندي اي دو سي سي هنايا وعندي هنايا في دو سي سي عفوا في دو سي سي. اوكي دونك شحال كيساوي ليا هاد زد اس؟ بغيت نخرجها بدالات قلنا هاد الكورون وهاد لا طونسيون كتساوي هي في دو سي سي سور اي دو سي سي. اوكي هذه بالنسبه الى كان عندنا مونتاج او لا كان عندنا الكوبلاج اون ايطوال. اون ايطوال عندنا جي ايكالا اي. دونك باش ما نتلفوش ديما نسميو هذه جي وهذه جي باش على حساب الكوبلاج خصك تعرف تتعامل. الا كان عندي مثلا قلنا الايطوال راه جي ايكالا اي. دونك الا كان عندي تريونغل يعني خصك تجبد جي وتحسب بها زد اس. كيكون عندك الاي باش ديك الاي غاديفيزي باغ راسين دو 3 وغادي تحسب جي دو سي سي. اوكي هاد الفيديو سي سي ما كتعطالكش دونك كنخرجوها برابور دو ترانسفورماتور كتعطينا هي ام فوا في 1 سي سي سور جي دو سي سي. هادي العلاقه زد اس. دابا غادي نشوفوا ار اس شنو كتساوي. كتساوي هي بي 1 سي سي سور 3 فوا جي دو سي سي او كاري. نعم هادي علاقة ستحفظ. وبالنسبة لإكس اس خصها كتخرجها من هاد العلاقة هادي. دونك شنو كتساوي إكس اس؟ كتساوي هي الراسين ديال زد اس او كاري ناقص ار اس او كاري. دونك كتخرجها هي الاخر حتى كتحسب هذا زد اس او ار اس. نعم دابا غير الفرق ما بين المونوفازي والتريفازي. المونوفازي كتخدم عادي بالكورون عاديين ولا طونسيون عاديين. التريفازي لا، التريفازي ما كتخدمش بالكورون باغ لين اولا الكورون ديال لا لين. ما لا طونسيون كومبوزي ديما كتحاول تخدم بلي سامبل، ديما كتحسب سامبل لا طونسيون سامبل لو كورون سامبل لان عندك هنا غير ان كولون. هادي غير ان كولون من ترانسفورماتور اللي فيه 3 ديال لو كولون. هنا غادي تقول لي علاش هاد بي 1 سي سي قسمناها على 3. اوكي دابا هاد بي 1 سي سي هاد بي 1 سي سي كيعطيوها لك في التمرين ديال ترانسفورماتور كامل. ترانسفورماتور كامل دونك الا بغيتي تقسمها باش تعطيك يعني الا بغيتي تقسمها يعني خصك تقسمها على 3 باش تعطيك لا بويسونس ديال ان كولون. ديك لا بويسونس ديال ان كولون تما ملي كتخرج لا ريزيستانس ار اس هي شحال بي 1 سي سي كتقسمها على 3 سور جي دو سي سي او كاري. هاد 3 كتهبط لهنا باش كتبقى عندنا غير بي 1 سي سي سور 3 في جي دو سي سي او كاري. فهم دابا يعني ديما كنخدمو بالسامبل ما كنخدموش بالكومبوزي اولا الكورون ديال باغ لي. دابا غادي نحاولوا نشوفوا واحد التمرين باش نميتريزيو هادشي مزيان اللي قلنا. غنشوفوا قال لك اسيدي ان ترانسفورماتور تري فازي مونتي اون ايطوال بريمير ديالو. اوكي وفي السكوندير ما قالولناش. قال لك ايسي افيد لا ميثود دو وات متر عطاك اسيدي بي واحد ايكال 93 واط وعطاك بي جوج ايكال ناقص 53 واط. اون ايسي افيد وعطاك لا طونسيون اي 10 ديالو ايكال 380 فولت. اول سؤال قالك ديتيرميني لا بويسونس اكتيف ابسوربي. شنو قلنا علاقه قبيله؟ قلنا باللي لا بويسونس اكتيف توتال شنو كتساوي بلا ميثود دو وات متر هي بي واحد زائد بي جوج. يعني شحال كتساوي 93 زائد ناقص 53 واط. دونك اللي هي كتساوي 40 واط. نعم دابا غادي نشوفوا السؤال الثاني اللي كيقول لك كالكيلي لا بويسونس رياكتيف كونسومي. يعني هي الكيو. شنو كتساوي الكيو؟ قلنا العلاقه قبيله كنطبقوا غير العلاقات هي راسين 3 عامل بي واحد ناقص بي جوج. يعني شحال هي جدر 3 عامل بي واحد اللي هي 93 ناقص وناقص 53 تولي هي زائد. يعني هي شحال جدر 3 عامل 93 زائد 53 اللي هي زائد 53 اللي هي 252
فاصلة 87 فولت أمبير رياكتيف. هذه هي الكيو. اوكي دابا قالك السؤال الثاني كوس في، هادو كلهم اونسيي افي. هادي بي توتال زيرو، هادي كي زيرو كي زيرو، دونك دابا كوس في زيرو شحال كتساوي؟ كوس في زيرو غنخرجوها من العلاقة اللي قلنا قبيلة اللي هي خرجناها من تريونغل دو بويسونس، ألا وهي طونجونت في زيرو إيكال كي زيرو سور بي زيرو. دونك شحال كتساوي العلاقة؟ نخرجو في زيرو هذه هي الأولى، طونجونت في طونجونت موان زيرو ديال كي زيرو سور بي زيرو. بغينا غير نعوضو وغطينا النتيجة التالية هي طونجونت موان زيرو ديال كي زيرو اللي هي 252.87 سور 40. شحال كتساوي في؟ كتساوي هي 81.01. هادي هي في زيرو، ولكن هما طالبيننا كوس ديك الفي زيرو. غناخدو الكوس ديال 81.01 وغنحطوه تما كوس 80.01 اللي هي 0.17. اوكي دابا السؤال المولي قال لك كالكي لو كورون بار فاز اي بار لين، يعني بار فاز بار ان غولمون ديال لو غولمون. اول حاجه غناخدو العلاقه ديال لا بويسونس، عندنا شنو كتساوي؟ بويسونس زيرو ايكالا اي زيرو فوا اي زيرو فوا كوس في زيرو فوا الراسين 3. مزيان. شحال كيساوي هاد الكورون اللي طالبين منا؟ اي زيرو ايكال هي بي زيرو سور اي زيرو فوا كوس في زيرو فوا راسين دو 3. مزيان. وي ما حنا عندنا كلشي، خصنا نديرو تطبيق عددي. قلنا لا بويسونس هي 40 واط سور 380 فوا 0.17 فوا جذر 3. كلشي عندنا فقط تطبيق عددي اللي هو 0.35 أمبير. دابا هذا شنو عندنا حنايا؟ عندنا الكوبلاج قلنا عندنا اون ايطوال، دونك جي ايكالا اي، دونك هنا نجيو نكتبو اي زيرو ايكالا جي زيرو. حنا جاوبنا على جوج اسئله في دقه واحده. دابا غادي ندوزو السؤال الموالي، قالك لا ريزيستونس اونتر فاز او بريميير ار اس ايكالا 0.8 اوم. كالكيلي لا ريزيستونس دان غولمون. حنا عندنا الكوبلاج في البريميير اون ايطوال، وي في السكوندير ما عطاوناش ما احتاجوش. قالك هو حسب لنا هاد لا ريزيستونس ار اس عطينا هي 0.8، دونك حسب لا ريزيستونس اونتر دو. دونك الا بغينا لا ريزيستونس اونتر او لا ريزيستونس دان غولمون شحال كتساوي؟ هي ار كتساوي ار اس سور 2، يعني هو عطينا ريزيستونس ديال دو زانغولمون. دونك الا بغينا ديال انغولمون وحده كنقسموها على جوج، شحال هي 0.8 سور 2 اللي كتساوي 0.4 اوم. السؤال المولي قال لك كالكيلي لي بيرت دان ايفيت جول دون ان سي افيت، يعني لي بيرت بار ايفيت جول. بيرت جول شنو كيساوي؟ نطبقوا العلاقه ديال لا بويسونس، عندي لا ريزيستونس اونتر، عندي لا ريزيستونس اونتر فاز وعندي الكوبلاج اون ايطوال. دونك كنستعمل العلاقه ديال 3 على 2 فوا ار فوا اي او كاري. 3 على 2 فوا ار، شنو قلنا؟ ار كتساوي غناخدو ديال هي اونتر فاز، دونك انا هاد العلاقه نقدر نطبقها ملي كتكون لا ريزيستونس ديال اونتر فاز، يعني هي 0.8 فوا لو كورون اللي هو اي زيرو، حيت طالبين مني بي البيرت جول زيرو اللي لقيناه هو 0.35 او كاري. او كاري اوكي، اللي كيعطينا البيرت جول زيرو اللي هي 0.147 واط. اوكي دابا غادي نشوفو السؤال الموالي، قال لك اون ديدوير لي بيرت فير. باش نحسبو بيرت فير خصنا نعرفو بلي عندنا واحد العلاقه كتقول اللي هي بويسونس ابسوربي، شنو كتساوي؟ هي بويسونس ايتيل زائد سيغما دي بيرت. انا عندي في سي افيد، دونك بيرت زيرو اي زيرو بويسونس ايتيل في سي افيد كتكون ايكال زيرو، شنو غتبقى لي؟ بي ابسوربي زيرو ايكال سيغما لي بيرت اللي هو بيرت جول زيرو زائد بيرت فير. بي ابسوربي زيرو شنو كيساوي؟ هي قلنا اللي حسبنا قبيله، هي ديك لا بويسونس توتال زيرو هي 40 واط،
دونك هذه كتساوي 40 واط، وهذه شحال كتساوي مقارنة مع هاد 40 واط؟ كتساوي 0.147. دونك داكشي فاش كناخدو نيغليجابل بيغ زيرو تقريبا ايكالا زيرو. دونك شحال كتبقى ليا بي ابسوربي زيرو ايكالا بيرت فيغ ايكالا 40 واط. هنا كيسالي التمرين ديالنا.